أنا دايرة روحي بهلولة في النص، قولي إيه وخلاص. ها سمعت شو قالت لها؟ سمعت شو قالت لها بالجزائر؟ اعملي حالك انك فهمتي وخلص، قولي اه. شو؟ يعني اعملي حالك بهلولة بهلولة وخلاص. بكش، ما بتعرفي اشي بكش؟ الاشي اللي بكش. ما أعرف. بكش. لا. هي طلعت قالت لك انا بدي واحد متمدد، انا شو بدي بالكش؟ انا بيتمدد، انا بيتمدد. الاشي اشي بكش، اشي هيك بصير بكش، بعدين بتمدد، بعدين بتمدد. يعني اوف. يعني حمادة بكش، حمادة بكش. فاهمها والله ما نعرف شو احكي لها. ام حمادة معانا في الا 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 بزم بزم في ال live يا نزار. بزم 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 بزم، بتخبى بتخبى بالشتا بتخبى. انا عم يعني يتكمش يتكمش هكا، احنا نقولوا يتكمش. ام حمادة هتضربك يا نزار. ايش؟ ام حمادة في ال live. قال لك ام حمادة انت متزوج؟ انت متزوج يا خاين؟ لا لا متزوج. حمادة معاه ماما، ماما. مش متزوج، انا بدور على جزائرية جد. جزائرية قبليه. انا ابحث طلع. انت كمان مين اللي كبس؟ مين في حدا يا نزار؟ في حدا كبس كبسة ال record، عم بيسجل الفيديو. مين عم بيسجل البث يا جماعة؟ ايوه انا بين عندي. كيف بتعرف؟ كيف تعرف؟ انا عندي ال update، عندي عامل application واصلها بالتيك توك، ببين عندي مين عمل screenshot او مين عم بيسجل ال live. اوه والله مين الاهبل هذا؟ حلبنا حلبنا، كيف كيف؟ مين؟ كيف هذا؟ يعني شو اسمه؟ انت يا ذكي او يا ذكي، يعني انا ما بعرف الشخص يلي عم بيسجل انه شو حتستفيد؟ سجل لتشبع. بس هذا اللي طلع معنا جديد. بس نرجع لموضوعنا بما انه صار في تسجيل. صلاة الجمعة يوم الجمعة لازم تحافظوا على صلاة الجمعة. يا بنات الصيام الصيام. الحمد لله. وانا انا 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 ناوي اتحجب، انا ناوي اتحجب ان شاء الله. ولينا انت صيامك جميل، انت بدك تصومي اسبوع، قلتي صايمه اسبوع، وهذا دائما اقضي رمضان، ما تخلي يدخل رمضان عليكي وانت مش مخلصة الايام اللي عليك. رجاء. اكيد اكيد اكيد. الفرمليه كانت سائله سؤال انه هل يصح الصلاة بالمكياج؟ لا يصح الصلاة بالمكياج. لا يصح اكيد. مين يصلي؟ مين يقيم قيام الليل؟ لا اذا كنت متوضيه. قيام الليل، قيام الليل يبدأ بعد صلاة العشاء حتى طلوع الفجر، هذا قيام الليل. بدك عندي سؤال. سفارة المجلس يا شباب، تفضل. المرقي جميل، المرقي جميل. ايش؟ يا لينا المرقي جميل، عندي سؤال. اسكتي اسكتي خليني اسكتي. يعني واحد تحكي. أنا بسألك يا أبو إتيكيت. نعم نعم. أنا جد هلا بتفهم في الدين قوي يعني؟ بفهم طبعا. شو أنا عندي دين قديم يعني، عنده سنين. أنا وشي أنا وشي. هلا بدي أرجعه هالدين. أصوم يعني، بدي هلا أصوم وأرجع هالدين. في ناس بيقولوا لي كي لما تصومي بتخرجي زكاة بمبلغ معين، صدقة. وفي ناس ما.